الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله والمستمعون الكرام، يسرني أن أتحدث إليكم اليوم عن الأخلاق الحسنة. إن حسن الخلق صفة من الصفات العظيمة وعمل من محاسن الأعمال. من اتصف به فقد من الله عليه ورزقه بخير ما رزق الله العباد. أيها المسلمون، حسن الخلق أوصى النبي صلى الله عليه وسلم به أصحابه وأكد به أمته. يقول عبد الله بن عمر رضي الله عنه: إن معاذ بن جبل رضي الله عنه أراد سفرا فقال: يا نبي الله أوصني. قال: اعبد الله ولا تشرك بالله شيئا. قال: يا نبي الله زدني. قال: إذا أسأت فأحسن. قال: يا نبي الله زدني. قال: استقم ولتحسن خلقك. حسن الخلق هو كف الأذى وطلاقة الوجه وقلة النفور وبذل المعروف وسلامة القلوب من الأذى والشرور. ولا تستوي الحسنة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي أحسن. يا عباد الله، المسلمون فتحوا بلادا إسلامية لم تتحرك إليها جيوش، ولم تزلزل بها عروش، ولم يرفع بها سيف ولا رمح، بل تجار صالحون بأخلاقهم حققوا الفتح فكان فتحا خلقيا. ذهبوا يتعاملون بالدرهم والدينار فحقق الله لهم بأخلاقهم الانتصار. ولكن اليوم افتقدنا كثيرا من الأخلاق الحميدة. فأين الحب والوفاء؟ أين الصدق والإخاء مع الخدم والضعفاء؟ أين العدل مع العمال والفقراء؟ أين بر الوالدين؟ أين حقوق الأقارب والجيران؟ أين معاشرة الناس بالحفاوة والوفاء؟ أين صدق الحديث؟ أين أداء الأمانة؟ أين معاشرة الزوجة بالإكرام والاحترام؟ أين بشاشة الوجه؟ أين طيب الكلام؟ أين إفشاء السلام؟ أيها المسلمون، إن حسن الخلق عبادة، بل إن ثواب بعضه قد يفوق ثواب كثير من العبادات المعروفة. إن إلقاء السلام عبادة، عيادة المريض عبادة، زيارة الأخ في الله عبادة، تبسمك في وجه أخيك صدقة، الكلمة الطيبة صدقة، مصافحة أخيك صدقة، مسح رأس اليتيم عبادة، صلة الرحم عبادة، إغاثة الملهوف عبادة، قضاء حوائج الناس عبادة، مساعدة المحتاجين أيضا عبادة. فما أعظمها من تجارة وما ألذها من سعادة غفل عنها أكثر الناس فحرموا نفعها وآثارها. نسأل الله العافية. يا عبد الله، إن للأخلاق ميزانا واحدا لا يتغير بتغير الأزمان والأماكن أو الأشخاص، لا يتغير بتغير الأشخاص ومواقعهم ومناصبهم. ومع الأغنياء والفقراء والضعفاء، وكذا مع الحشم ومع الخدم في حالة الفرح وفي حالة الألم، كما هي مع الزوجة والولد بحب وصدق وصفاء على قدم. فليس مع الأغنياء التزلف والمديح، ومع الفقراء الاحتقار والتوريث. وأخيرا نسأل الله تعالى الثبات على دين الإسلام والتخلق بمكارم